الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد من فيديوهاتنا، تابعونا وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ومشاركه كتير. هنا ايه كنت بقول لكم برضو ايه، ما تنسوش الاشتراك في القناه. وتعالوا بقى معانا النهارده نشوف هنبدا يومنا بايه. انا حبيت النهارده كده ابدا يومي ان انا هخش على المطبخ كده وابتدي الشغل فيه، ونشوف النهارده هنعمل ايه. تعالوا بقى معايا كده. هنا بقى انا كنت محتاسه بدور على السلكه، كانت في ايدي ومش عارفه حطيتها فين. المهم هدور عليها لحد ما الاقيها، وقعت من ايدي كده في الارض اهو ورايا. هجيبها وايه ونبتدي بقى نشوف هنعمل ايه. وما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات كده وتدعوا لنا دعوه حلوه، وخليكم معانا وتابعونا. هاي لقيتها اهي رايحه فين مني. المهم هنا بقى هبتدي اقابل لها ميه، وانا كنت مجهزه ازازه جنبي فيها نوعين صابون كده حطاهم على بعض، بحيث ان ايه لما اشتغل بيها يعني ايه تديني رغوه برضو ايه واعرف اشتغل. ده كان الصابون اللي انا كنت عاملاه في البيت وموريه لكم قبل كده، ونوع صابون تاني انا كنت مشتريه برضو كنت موريه لكم. هنا بقول لكم انا مسكت الفرشه ونضفت الشباك كده بالفرشه والسلك ده بسرعه بسرعه كده، وقفلته عشان ايه المنور طبعا مفيش حاجه تخش منه. هنا بقى ايه هبتدي بقى ايه امسك السلكه كده. انا عندي السيراميك مش مالي الحيطه قوي من فوق كده في اسمنت، عشان انا كنت رافعه السقف عشان الغاز، فمش كلها هتبقى سيراميك يعني، يا دوبك على قد برضو ما ايدي تجيب ايه هشتغل. انا قلت بقى ايه نبتدي بقى ايه نعمل بقى في الحاجه اللي ورانا كده، لان خلاص بقى كل سنه وانتم طيبين، المدارس هي على الابواب، وطبعا الواحد ما بيبقاش فاضي، طبعا مدارس ودروس وجري من هنا لهنا وربنا يعيننا. هنا بزق البوتاجاز عشان اعرف ايه اعمل من وراه. وزي ما بقول لكم بقى كده ايه، ربنا معانا ويعيننا على اللي احنا فيه واللي داخلين عليه دوت. طبعا لما ابتدي اعمل كده، وطبعا هيخش عليك الشتاء وهيبقى في كذا حاجه بقى طبعا هتخليكي مش فاضيه او كده، تبقي برضو ايه مجهزه نفسك. لو تعملي من على الوش او كده، انت طبعا منضفه ومروقه ومفيش حاجه وراكي. هنا الحيطه دي انا حبيت اتك عليها قوي، عشان ايه الحيطه دي بالذات بتبقى عند البوتاجاز، وبيبقى مطرح طرطشت الزيت وكده بيبقى فيه ايه نقط زيت صغيره كده، انا حبيت اتك عليها قوي. انا كنت بعمل بالراحه برضه عشان الماسوره كانت جنب ايدي. وربنا يعيننا ويعينكم ويقدرنا كده ويقدركم على الخير كله يا رب. انا زي ما قلت لكم قبل كده، انا احب لما اصبن حاجه احب احس كده الاقي الصابون قدامي نازل عليها كده، وامسكها بقى اشطفها بميه، هتديكي اللمعه بتاعتها الحلوه، احسن ما تعمليها بفوطه تلاقيها مجيره كده ومش حلوه. لا، حبه الميه والصابون دول تلاقي الحاجه نازله قدامك كده، الصابون ينزل على الحيطه يجري، تلاقي الحيطه قدامك بتلمع، تحسي ان انت عملتي حاجه، احسن ما تنشفي بفوطه وكده هتبقى مجيره ومطفيه وكأنك ما عملتيش فيها اي حاجه. هنا كنت دخلت اجيب الشفشق اللي حامله بالميه عشان اغسل بيه الحيطه. هنا زي ما انتم شايفين ما شاء الله المطبخ بتاعي مترين في متر ونص، فايه يعني حلو قوي بصراحه. يعني امشي اخبط دماغي بص في الخشب دوت او مثلا في البوتاجاز، رضا الحمد لله. هنا ايه حسيت ان برضو فيها لسه حاجه يعني طراطيش زيت رفيعه كده، اكمل عليها. طبعا الرفوف اللي هي تحت الحوض دي انا عاملاها عشان احط المواعين بتاعتي فيها، لان يعني زي ما انتم شايفين مفيش مساحه احط فيها حته مطبخ تاني تحت، فانا قلت استغل الحته دي اعمل فيها كده، عشان ايه يعني حاجتي برضه تبقى جنب ايدي، وزي ما انتم فاهمين بقى وعارفين. هنا بقى ايه ابتدي يعني اشطب بقى الحيطه كده،
انا طبعا قبلها كنت مسكت البوتاجاز ده غسلته ونضفته، وقلت عشان ايه لما اشتغل ما يبقاش ايه عليه حاجه، وهو ما كانش وسخ يعني، هو نضيف زي الفل. هنا برضه اجيب السلكه بقى وابتدي بقى ايه اكمل من تحت تاني كده. هنا زي ما قلت لكم انا بحاول اعمل بالراحه عشان ماسوره الغاز بتبقى جنب ايدي والمحبس، فيعني ربنا يستر علينا وعليكم. يلا بقى قومي شوفي اللي وراكي ايه، ما تكسليش وتفضلي نايمه وتقولي الجو حر، يلا قومي. لسه طبعا عندنا حاجات مدارس هنشتريها وهنشوف ورانا ايه يعني لسه كذا حاجه كده ان شاء الله، ربنا معانا ويعيننا ويعينكم يا رب. هنا طبعا انا كنت عملت الحيطه من فوق ونزلت عملتها من تحت بس ما صورتهاش معاكم، بس ايه كملت على الحيطه كلها. هنا بقى ايه اخش على الحيطه التانية. انا عايز اسالكم في حاجه يا جماعه، الحيطه دي منين معدي من جنبيها لا مطلع سخونيه جامده، مع ان ما فيش الا فيش الكهرباء واحده وما بستعملهاش. انا مش عارفه حتى احط ايدي على السيراميك كده بعيد يعني من ناحيه الحوض كده ما بين الحوض وكوبس الكهرباء ده الاقيه سخن. ايه السبب بقى؟ انا مش عارفه. الموضوع ده بقاله كتير، مش اول مره. وساعات اشوف على السيراميك زي ما يكون في حرق كبريت او كانت حاجه مولعه عليه، او انا مش عارفه ايه السبب. الحته دي طبعا يعني ايه ما خدتش معايا وقت ونطفت على طول، عشان طبعا ايه ما فيش حاجه جنبيها مش متوسخه او مش زي التانية عشان البوتاجاز جنبيها فبيبقى مطرطش عليه زيت او كده. لو تلاحظوا مش عارفه اقف من الخشبه اللي فوقيه بتاعه المطبخ دي، الحته بتاعه المطبخ. انا بصوا بشطب بالراحه عشان ما اجيبش ميه على بتاع الزرار بتاع الكهرباء. هنا بقى بصوا بقى انا غسلت فوطه المطبخ دي، وهمسك بقى ايه جنبيه كده امسح الميه كده والصابون اللي جنبيه. عايزه اقول لكم ان انا حتى بالفوطه دي لما كنت بمسح بيها برضو حاسه ان الحيطه سخنه غير بقيه المطبخ، يعني بندلق ميه وبتاع فالحيطه عاديه، انما دي لا تحس ان هي مصهده مطلعه صهد كده. الحته بقى اللي نسيت اشطفها بقى هرجع لها. لقيت الرز هيتبل شيلته. هنا بقى بدلق الميه وحسيت انها جت على التليفون اتخضيت. هروح بقى اطمن عليه واشوف هنكمل ازاي. انا بقول لكم ان انا هشيل الحاجه اللي تحت وهعمل الرفوف دي وهرجع لكم. هطلع بقى الحلل الالمونيا والسلستين اللي انا حاطاها هنا عشان طبعا اعمل الرف ده عشان يبقى المطبخ كله اتعمل. الحته الخشبه اللي فوق دي طبعا احنا كنا عاملينها ونضيفه ما فيهاش اي حاجه، ما جيتش جنبها المره دي. انا قلت ايه اغسل السيراميك بالرخام اللي تحت الحوض كده والمواعين والحاجات دي تبقى الدنيا نضيفه. او شفتوا الكوبس اللي بقول لكم عليه هو ده. هنا بقى كنت عملت
الرف اللي هو عليه الألمونيا دوت وخلصته وشطفته برضو. والاطباق البلاس شفت كله شطخت، مش عايزة تقفل الضرفة دي رخرة. الحمد لله. المهم بقى ايه، طبعا انا ايه هجيب المية كده وجبت المقشة واحط حبة صابون عشان بقى ايه ابتدي ادعك الارض. اهو ارج بقى الصابون كده وجبت المقشة بقى ايه هغسل بقى ايه الارض من تحت الرخام كده اللي زي الفل، عشان بقى ايه مفرشة تبقى ايه بقت زي الفل. هي زي ما بقولكم ما فيهاش حاجة الارضية، يعني هي بس ان هي ايه واخدة بس وش نظافة كده بس. ايه رأيكم بقى روتين كده على الصبح كده سريع ونشوف ورانا ايه، عشان ايه ننزل نطلع نجيب حاجة. انا كنت بشيل جراكن الصابون عشان اعمل ايه تحتيها. برضو خدت تحت الرف الصغير ده برضو كنت نضفته ورصيت الحاجة فيه، بس طبعا ما جبتهاش معاكم، قلت عشان طبعا الفيديو ما يطولش عليكم. او مسكت بقى المية كده برضو من ورا البوتاجاز غسلت الارض. انا زي ابعد عن الحيطة شوية بحيث اني اعرف اخد ورا. انا ايه كنت عمالة ازق المية على الحمام عشان ايه ما تقفليش في حتة وتزحلقني عشان فيها صابون وكده. ازق بقى ايه على طول كده وارجع اجيب مية تاني عشان اشطف ونلم الدنيا. انا كنت سحبت المية على الحمام كده وبزقها عشان ايه هرجع هدلق مية تاني عشان الصابون دوت. على فكرة يا جماعة الكام يوم والله اللي بنزلش فيهم دول ببقى حاسة ان في حاجة ناقصاني بجد، فعلا بجد. اللي بيخش مجال اليوتيوب فعلا بيحس بالفرق ده، مش كلام والله. هنا بقى ايه ببتدي بقى ادلق مية بقى كده من غير صابون من غير حاجة، بحيث ان ايه كده بقى زي شطف للارض، ما يبقاش في صابون ولا حاجة تعمل ريحة. برضو بقى ايه بالمقش تاني كده لم بقى ايه الحاجة اللي انا عملتها. شد برضو المية كده على الحمام. هنا بقى ايه كنت قلت اجيب ولو واخدين بالكم يا جماعه الارض هناك بقت زي الفل اهي. كنت بجيب الشرشوبه وبجيب الجردل بحيث ان ايه الم الميه وتنشف بسرعه. طبعا الجو حر هتنشف هوا عشان ايه اكمل. هنا ايه كنت جبتها بقى وايه هنا زي تنشيف بس كده، لان انا طبعا غسله الارض فايه ده زي تنشيف بس كده، ما يبقاش في ميه مركونه ما تعملناش
حاجة مش حلوة يعني، يكون كله ناشف وكده وتهوى وبقت الدنيا زي الفل. يا برضو الجراكن رجعتها مكانها اللي كنت شايلاها. هنا بقى ايه كنت خلصت اهي والدنيا بقت زي الفل اهي، وفرشت كمان السجاده بتاعه المطبخ ورجعت البوتاجاز مكانه. هرص البلاستيك هنا بقى. هنا بقى ايه ده كان بقيتي يعني بقيت يوم تاني. هنا انا جبت بصلايه ومبشره، بس يعني حد كان بيعملها معايا. انا حبيت اعمل كفته كده بسرعه بسرعه. انتوا عارفين الجو حر والاكل ما يعني مش مايلين للاكل قوي في الحر، وانتوا عارفين ان انا بحب اعمل الحاجات دي، بحب اشتغل يعني بالادوات دي. بصوا بقى هنا زي ما قلت لكم بقى ايه بشرنا البصله كده، وهنبتدي بقى ايه نحط عليها التوابل بتاعتها والبهارات والحاجات دي اهو. هنا ابتدينا بقى ايه ننزل بالملح، ملح وفلفل، بهارات اللي هي السبع بهارات، قرفه، جنزبيل، زعتر، روزميري، ورق لورا، حبه، اي حاجه تحبي تحطيها حطيها. بس انا ما بحبش اكتر البهارات عشان ايه يعني بحس انها بتغير طعم الاكل وكده. هنا طبعا ايه بكمل بقيه التوابل التوابل بتاعتي اللي بحطها، واحط نص مكعب ماجي صغير عشان برضو ايه يديها طعم كده، او نص بس ما بحطش المكعب كله اهو. حبه بقى تضيفي بيض، حبه تضيفي توم بفلفل كده، يعني فصين توم بنص قرن فلفل يعني كده براحتك، يعني كل حاجه زي ما تحبي اعمليها. برضه هتديكي معاكي نتيجه كويسه وايه، وهتديكي تست حلو في الاخر، يعني على حسب برضه ما بتحبوا اعملي. هنا بقى دول كانوا حبه قرفه صغيرين عندي يا دوبك ايه حطيته. بصوا بقى هنا ده بقى كان كيس كفتة الرز. والله قلت له احط، انا بعت ابني يجيبه، يعني قلت له هات تتبيله الكفته اللي هي الكفته المشويه، فالراجل اداله ده. بصوا بقى معايا يعني عشان انا مش هتضايق لوحدي. ده المفروض حزمه بقدونس، الحزمه دي ب3 جنيه، يعني انا مش عارفه واصلين بينا لفين. ادي الحزمه اهي كلها على ايديا بعد ما غسلتها ووضبتها وايه يا دوبك هخرطها. عماله اقول لكم بصوا يعني مش معقول اللي احنا فيه ده اهي. ادي الحزمه كلها بصوا ما تكملش معلقتين. هنا بقى نزلت باللحمه اهو، انا جايباها حمرا كده زي ما انتم شايفين عشان انا عندي ما بيحبوش الحاجه فيها دهن كتير او سمين او كده. هنا هبتدي بقى ايه اقلبها كلها ببعضيها، بس هحط بقى ايه معلقه سمنه بلدي عشان انا طبعا زي ما قلت لكم مش حاطه لها دهن ولا حاجه ولا ليا ولا الكلام ده، فانا ايه هحط لها ايه معلقتين سمنه بلدي كده بس ايه يعززوا طعمها شويه اهو. هنا بقى ايه هرجع برضو اقلبها كلها ببعضيها تاني وامسكها بقى ايه اصبعها اهو. ارجع بقى اقلبها كلها ببعضيها كده وادخل السمنه فيها كلها. برضو السمنه البلدي لما بتحطيها عليها بتديها طعم حلو يعني ما بتبقاش وحشه. هنا بقى ايه هبتدي اصبعها. انا جبت ايه المعلقه، انا بحب اعملها عليها كده على حرف المعلقه، ما بتطلعش كبيره وفي نفس الوقت حجمها بيبقى معقول لان كده كده هي هتكش، فايه يعني ايه انا بشوف ان طول المعلقه كويس. خلاص يا عم ماشي اهو. هاخدها بقى ايه واظبط بقى ايه الحجم اللي انا عايزاه وابتدي بقى ايه اصبع كده على المعلقه. طبعا لقيت الصينيه دي مش هتاخد
الكميه كلها، فحطيت في الصينيه التانية دي اهو، حطيت على وشها كده حبه سمنه بلدي. انا بقولك ما تنسوش اللايك، ايه رايكم؟ والله كانت ريحتها مش قادره اقول لكم على جمالها وطعمها برضو. تعالوا بقى اتفضلوا معانا كده، وما ايه، ما تنسوش بقى اللايك ها، والكومنتات الحلوه بتاعتكم. هنا بقى ايه، كانت طلعت من الفرن اهي. بصوا انا مش قلت لكم يا الكش اهي، بصوا كشت ازاي. وهنا كنت حمرت حبه بطاطس كده. هنا انا كنت مقدمه بس على السريع كده، على طول على طول، عشان انا كنت ايه بصراحه نازله. قلت بقى ايه يعني هسيبها لهم وهنزل. وايه رايكم؟ باي.